السلام عليكم. كيفاش نحو ديريت هذا يبغى عندنا هذا لونطرين هذا السورتي، نحيو هذا السورتي في شيء ينزل على هذه وحده كحله او زرقاء تلقاها او خضراء تنزل عليها وتجبد، وهذه كيف تنزل عليها تجبد. هذايا الديريتات نحيناهم نخلوهم على جهه ما نعملوا فيهم شيء. نجيو هذايا الديريت اللي هو نتاع اللي نحطوا فيه واحد اللي حطيناه في اللي، وهذا عندنا هنا الرتور، عندنا الرتور نحطوا فيه واحد. كان عملية واضحة وسهلة. عندنا هدايا البروبلي نفتحوا هي بالغطاء نتاعها تنجم تفتح تعمل هكا الدروة تفتح. صبوه في اللحمة هذه في الدبوزة هذه وفي البوتاي هذه. هو حوالي 4 لتر هذا كيما هكاك، 325 مليلتر متاع أكثر من 4 لتر. نحطوا هذايا الدريس الطويل لأن ديما هذايا حط طويل وإذا بك يوصل لآخر البوتاي لآخر الدبوز باش ما ياخذش هواء. حط هذايا هنا وهذايا حتى تحط الفوق على عادي ما فيش حتى حاجة مشكلة يعني حتى الفوق كل ما هيش خطير. تو هنا نعمل شنو؟ نشغل السيارة، نشغل نشوف العملية كيف صار. أول ما تمشي الفيزا عليه المحرك يرجع واضح اللي هو أمامنا هو الرطوبة، هذا الرطوبة أمامنا هذا كذا هذا توا بربي طف من غير جزوال من غير مضغوط. نجمو نخلوه هكاك يعني نتاع يعني 5 دقائق 10 دقائق يعني شوف تحس الموتور كيف يتغير، يعني تحس الموتور بدا يتغير يعني تحس نتاعو بدا يصفى أكثر لأن قاعد يعني نعمل في الانتباج يصير فيه فرمي. خلوه على مهلك هيك هذه يعني ثم اخر طبيني تعملها في كونسيبت ثم نحاول نعملها في كونسيبت الكونفرسيون زي 200 شويه في الميزان سهله في الجيو سهله في بعض السيارات هي البوم هذه الريكسيون دي ميزان ثاني تضبط الموتور ولا حتى البوتين ما عادش تتحرك زي الاول يعني نقول عمليه ماشيه عادي. هذا اول ياخذ البروبي من الدبوزه من البوتين ويعاود يرجع في البوتين يعني الريزرفوار من الريزرفوار البروبي يمشي من البوتين للبوتين تدي كذا خط الموتور حتى يتغير يعني احسن الى احسن هذه يتغير الموتور يعني نضغط زي نضغط ربع ثالث نضغط ناخذ الموتور كيف يتغير اكثر. واضح هنا اظن الفيديو واضح ثم الموتور اللي عملتها انا للريزرفوار حتى كذا نجم نخلي الموتور في الريزرف على الاخر كان مش العمليه هذه مش نعم ممكن نجم نعمل هذه نجم نخلي الموتور في الريزرف نشعل النوب هذيك ونصب الكل بها هذه نمشي به. فيه ثم حاجه بتكون عليها تلاحظوا عشان يعني حتى البنزين يعني يتحرك يعني لان نفتح فوق السياره كل ما الموتور يتحرك كل ما هي تتحرك معه كل ما هي ترتاح كل ما الموتور يرتاح معه يعني اللي تبدو بالكاميرا تشوفها اللي هي شوف الموتور يتغير قاعد الموتور يتغير من احسن لاحسن هي قاعد هو يعني نقطه حاجه فيه نحاول نسير شويه قاعد يغير صوت من احسن الى احسن
واحد من الرجال طلب مني كيف يحب ينظف المحرك بتاعي، يحب يغسل بالماء هو من بعد ما نعمل فيديو اخر تغسل فيه المحرك تقريبا العمليه هذه، تغسل المحرك وننظف الميه كيف هو بيت مضبوط الوقت مضبوط كيف مكان وانت تقول للي انت تحت الفيديو هذا ولا تحت الفيديو اخر وهنا ما حبيت تلاقي شويه دقيقه اخر لما جوج عريان هو انا كده جوج عريان يتنطر من المحرك اللي صار. شوفوا في الكاميرات عاد تحرك عاد الموتور قاعد يحمر انا قاعد في صف قاعد يقف خلصنا الزيت رجع كويس دول الزيت رجع نطلع عليه لو كل ما هو الموتور طول لو كل حاجه الموتور يطول هو بتاع هذا انا ما تقدمنا ما يرجع الموضوع طبعا هذا مثلا الموضوع معناتها يعني التطبيق قاعد يكون مع السياق الماء يعطي لي فيه اكثر يعطي لي فيه اكثر ويعطي نظر اكثر لان ديما يعني معروف حتى في المسكون والبرد المسكون ديما نظر اكثر من البرد على حسب واحد الحمام ولا يتزوج المسكون لان المسكون من ناحيه اكثر كذلك التطبيق مع الموضوع مع المحرك الكون وهو سكون التطبيق يعطي اكثر فاعليه. مدرين خلوا العمليه يعني الماكسيموم يعني ما ياخذ اكثر من ومن بعد يحب يحتفظ بالدوري هذا يحتفظ ما يحبش الناحيه كان الدريس نتاع الكوره يحط الدريس نتاع الكوره مكانه نوريكم ويخدم السياره خلوا الدوري يرجع على الموضوع يقول على الموضوع يقول على الجبر واللي يحتفظ به تعمل مره اخرى مثلا ما يحبش مره اخرى ما كل واحد ظروفه لازم يسكر يحتفظ به مره اخرى. العمليه هذه يعني من تحت كان واحد يعني عنده هذه رمى وين نصيحه لله كون الموضوع كان الموضوع اللي محط تاع الوقود يعني الموضوع كيف لان الموضوع هذا شارع عند المحرك كله هو موضوع للانشتراك والانشتراك تحمله فيه غالي معقد ولهذا يجي يربح في الليتر يربح نص دينار تصير من بعد كل اللي هم يدفعوا كذا يعني ما عملنا شيء خير من احسن يعني ديما يحطوا من المحطه رقم 2 سيكون موثوق فيه ثم حط يشوف اذا كانت محطه مثلا فتحه جديده او محطه عاليه على الارض لان في المنطقه يعني كلها بيانات واحد يستحسن يعني محطه جديده او محطه عاليه على الارض وما دام يتم المحطه الجديده انا خدناها مثلا نظام مثلا شراب ممكن ماء وبكذا يربح لان يحافظ على الكلام ده. احنا قمنا بالعمليه هذه يعني حبا فيكم يعني باش نعاونوكم بحسب الخبره اللي اخذناها من حياتي الميكانيك حوالي 40 سنه او 45 سنه حبينا نفعل بها ونطلب منكم الدعاء والتشجيع وان شاء الله يبارك فيكم جميعا ويرحم والدين اللي رحمني على والدي ويبارك لي باركني ويبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نسيت الديريتات ما نحطهمش نرجعوا الديريتات نطري البلاصه وريتو البلاصه هكاك نكون كملنا العمليه. اشترك في القناة الآن لمشاهدة المزيد من الفيديوهات. شكرا لكم.